40 مليون جزائري يظن انه عنده دولة. Welcome to Algeria، welcome to Algeria يا بابا، welcome to Algeria. ياي فرحتونا وشرفتونا بالانجليزية. اهلا بكم في يوم جديد من عام جديد في حياة قديمة، وستظل قديمة ما دام هناك حمرة وبعرة وزوايل. ستظل هذه الحياة قديمة وقديمة جدا، وكل عام نذهب دائما إلى الوراء، إلى الوراء، إلى القدم نحن ذاهبون. هذاك والله حكمتوني، كنت نضحك على واحد التصريح تاع واحد اسمه مناد. مناد اذا كان joueur مع العزرين، ما عرف كيف حكايته هذا، ما نعرفش انا والله يا خاوتي. شوف، المسؤولين الجزائريين هذو اكبر رب تبهديله في العالم. المسؤولين الجزائريين تعرف وش هي؟ لا علاقة لهم، لا علاقة لهم بالتنظيم. ماشي نظام، النظام الجزائري ماشي نظام، فوضى، فوضى عارمة، فوضى. شوفوا مع مسؤولين رياضيين كيفاش قاعد يهضر معاهم بالانجليزية. والله يا جدكم غير خلعت، غير راه ضرب فيسبوك. خلعت في اللي كسبوا الحمار. يا تشوف كيفاش يهضر بالانجليزية، يا تشوفوه كيفاش يهضر بالانجليزية، اقسم بالله راسي حبس. هذا ممثل لكرة القدم الجزائرية، إنه ممثل لفوايوات العصابات الكازيرنة الجزائرية. يا ربكم شوفوا وش قاعد يقول. ربي يحفظك خويا اي دي اي، والله ما والله اسمك راح طار. Welcome to Algeria. We are happy. لا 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 لا، welcome welcome، قال زعما قال لهم مرحبا بكم في الجزائر. اسمع ديك الانجليزية، هذا مسؤول. Welcome to Algeria. We are happy to welcome you, a great nation of football. In Algeria we have شوف مع التليفون، عنده التليفون احمر تاع مرته، تليفون تاع المعزه هذيك مرته. Welcome to Algeria. Thank you، يعرف غير thank you. اسمع. Welcome to Algeria. We are happy to welcome you, a great nation of football. You اسمع. In Algeria we call Brazilian football. Brazilian football. يا تصرفيق مداير حالة كي تشوف كي تسمعهم يصرفقوا. والله العلي العظيم يا ربك، هذو يمثلوا دولة بهدلوا بينا أمام العالم. هذا شفتوه يعني حافظ ربعك welcome to Algeria ويا في التليفون، والتليفون من اللورا ال couleur احمر. التليفون تاع مرته، على خاطر التليفون تاعو يحشم بيه، انا ما عارف عليه، فهمت؟ Welcome to Algeria. ربي يحفظك خويا العزيز. Welcome Brazilian football. لا لا، welcome، لا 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 لا، كيفاش كيسموه؟ كاين حتى ما شفتوش الكار، راكم شفتوه كامل. الكار تاع l'équipe تاع l'équipe ماشي nationale، تاع المحليين. الكار تاع ال couleur تاعها صدق ولا تصدق، هم شافوها خاوتنا كامل. ال couleur خراوي، couleur خراوي. هذا نظام حاشيها 40 مليون جزائري، صدق او لا تصدق. 40 مليون جزائري يظن انه عنده دولة. يستغلوا في المال العام، واش يديروا؟ غير النهب، النهب فقط. Welcome to Algeria، welcome to Algeria يا بابا، welcome to Algeria. ياي فرحتونا وشرفتونا بالانجليزية تاع الراسة تاع باباكم الحلوف، بهدلتونا. Welcome. Welcome to Algeria. هذا النظام ما يعرفش ربي وما يعرف لا الرسول وما يعرف دين الاسلام وما يعرف حتى واحد. هذا ال voyou ات يعرف غير ماماه فرنسا، يعرف غير كيفاش قلب الملكية العامة تاع الجزائر وثروات تاع الجزائريين من بترول وغاز، قلبها ملكية خاصه. والله هاو تبونا ويخدم، والله لا علا ولا عسى، لا علا وعسى. فلو ربما هم راح يجيبوا لنا الطوموبيلات، هم راح يديروا لنا ال moto trois roues، هم راح يديروا الفيات، هم راح يديروا الفيسبا. والله لا يدير لكم والو هذا النظام. الحاجة الوحيدة اللي يقدر يديرها النظام للشعب الجزائري هو سرقتكم، سيظل يسرق فيكم الى يوم يبعثون. الشعب الجزائري قعد هو عرة الشعوب في العالم. قال لك تبون اب الجزائريين. سيادة رئيس الجمهورية المحترم عبد المجيد تبون، أب الجزائريين كامل، راك أب الجزائريين كامل. انت قلتها، قلت أنا راني أب الجزائريين كامل، أنا بوي ميت. هاي راه الأمر في يدك، partagez ال maximum يرحم والديكم. وجهه صحيح عاد، قال لك تبون بابانا وزيد يقول لهم partagez. والله شتو هذه هي مأساة. الله غالب خويا، الله غالب، مصيبة كحلة، كارثة. هاكم شتو بعين صدموا عليه في الليل، قشوا راح يخرجوه، خرجوه به بولادو بمو بالراسه تاعو بخاوته وكلش. يا تبون انت بابانا، يا تبون باباك تا ماشي بابا الجزائريين، ابك انت، باباك انت وباب المرخص اللي كيما انت يا ناس. احنا صبحنا اضحوكه عالميه، اصبح الشعب الجزائري والحكومة تاعو بعد هما الهمهم الوحيد، اصبحنا اضحوكه. صبحوا الجزائريين يطلعوا مع خاوتنا المغاربة في les lives. نسمع في واحد ال live البارح تاع واحد اخ مغربي طالع مع واحد جزائري وقاعد يقول له الجربوع من الحشرات. كيفاه هادين الرب جربوع قلبتوه حشره؟ قال له احنا في الجزائر وهكا شغل، احنا في الجزائر احنا الجربوع هذا حشره. كيف هذاك الجربوع هذاك فار ذفارو كبير يعيطوا له الجربوع، يطلع مع خاوتنا المغاربة وقاعد يقول لهم الجربوع من الحشرات. اهل الكهف جزائريين، القران انزل في الجزائر، الجزائريين خلقوا قبل آدم، الجزائر لديها ثروات لا توجد إلا في الجزائر والمريخ. بهدلوا بينا والله العلي العظيم. يا تبون يا راجل الزهرة يا اخي، قلتوا راح تيك توك في الجزائر، قصوا رب انترنت به الجزائريين بهدلوا بينا. راه امام خوتنا المغاربه، امام خوتنا التوانسه، راهم يطلعوا في live ما يعرفوش يهضروا مع الناس. واحد يقول له الجزائر خير من السويد، واحد يقول له الجزائر خير من فرنسا، واحد يقول له الجزائر والله خير من الامريكان. بالله يحلفوا بالله، شعب مهبول. من هذا المنبر ادعو وزير الاتصالات والمرخيص تاع الاتصالات الجزائري ان يقطع الانترنت في الجزائر، على خاطر بهدلوا بنا الجزائريين على التواصل الاجتماعي. له جربوع من الحشرات، اذا الفيل من النباتات، سمى الفيل من النباتات. الا لعنه الله عليكم، لا حول ولا قوة إلا بالله. هذاك الرخيص يمثل 98%، أما الرجل الحر يمثل 2% من الشعب الجزائري فقط. صدق أو لا تصدق، والله إلا كارثة.